واش شي كسيده تما ولا؟ ارحل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي أينما كنتم، أهلا بكم. صعود الرويبضة طاليس أمام أبناء سيداته المغربيات بموضوع تافه لا يمت للفكاهة بصلة، واستهبال واستحقار للفهم ديال المغاربة. حين يعتلي الرويبضة المنصة فهذا ما ستسمعه منه. خليكم الإخوان تشوفوا الفيديو. حاجة وحده اللي عجباتني في المنتخب هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. دير النية، واحد الدريه بكثرة ما عنقتها في القهوه، كنت زدتو ال finale كون حملت مني. زعما الصراحة باش نكونوا واضحين. فن تافه ثم أداء تافه، صاحب الأداء تافه، لا جودة، تسطيح، لا فكر. هذا الشبه رجل يحتاج إلى وقفة وإعادة تفكير. آلاف المتابعين على الصفحات ديالو، الأمهات ديالهم مغربيات والأخوات ديالهم مغربيات والبنات ديالهم مغربيات، يتابعونه في صفحاته على مواقع التواصل الاجتماعي. داروا فيك الناس الثقة وجابوك وعطوك واحد الأمانة، لكن أنت خنت الأمانة، فهذه من صفات المنافق إذا ائتمن خان. والمرأة المغربية بزاف عليك، والمرأة المغربية هي الماضي، والمرأة المغربية هي الحاضر وهي المستقبل. فأنا كمغربي أقف وقفة استنكار لما تفوه به هذا التافه. دمتم سالمين.